الدولمة العراقية الأصلية يعني لمة وريحة بيت أهلنا، ريحة الحشوة وحدها تخليكم تجوعون. نص كيلو لحم بقري ويا شوية لية مقطع بالإيد، تمن 3 أكواب مغسول، باقي الحشوة من لب الشجر والطماطة والثوم والبصل. بهارات الدولمة خلطة خاصة سويتها وراح أنزل فيديو قريبا عليها. فلفل أسود، ملح، زيت، 4 ملاعق معجون طماطة، ملعقتين دبس رمان، وآخر شي ليمونة نعصرها على الحشوة. هسه نخلط المكونات كل الزين مع بعض ونبدي نحشي الدولمة. بديت بالبصل، حشيت الطماطة والشجر، آخر شي الورق عنب. هسه نبدي نخلي دوائر البطاطا جوا. آخر شي الورق عنب. تقريبا بقيتها ساعة على النار وصارت وقلبتها وطلعت مستوية وكلش طيبة. وهسه الدولمة صارت جاهزة، وتعالوا شوفوا الريحة كلش كلش طيبة. سووها وكتبولي بالتعليقات شلون طلعت. معقولة؟ لحد هسه ما مسوية subscribe للقناة؟